شوف لك عمي، انا عم حاكيك لانه قلبي عليك دنيا اخره. ابوك الله يرحمه ما خلف رجال لهالبيت غيرك، والرجال قوامون على النساء. بقى وين فايته اختك هي الفوته لتحل وتربط على كيفها؟ يعني عمي والله شي بخجل. ما بده مين يقول لك وين كانت غاطة هالغطة وشو كانت عم تعمل، ما بده مين يذكرك. امك مرة كبيرة الله يكون بعونها، من طول عمرها إلها تم ياكل ما إلها تم يحكي، واختك ايمان صغيرة ما بتعرف وين مصلحتها. بس انت الرجال، والمفروض تصون سمعتك وسمعة امك واختك ايمان. تعرف الناس شو عم يحكوا عليك؟ شو؟ ما راح اقول لك بلا ما هزل لك بدنك، بس وينك عمي؟ انا خرسته، قلت له لا الشاب قبضاي وبيعرف شلون يتصرف. الله يرضى عليك، لا تضحك الناس على ابوك، خليهم يقولوا ابنه ما صار شرفه. ان شاء الله عمي، ان شاء الله. خاطرك. على السلامة.